sail a little bit high. السلام عليكم خوتي، اليوم معنا في فيديو جديد ان شاء الله راح نحاول نطيح هذا الهليكوبتر انا وثلاثه من اصحابي داما وخالد وعبد الله. اتمنى لكم التوفيق وبسم الله نبدو. هنا يا جماعه وراها طاحت. يا ايه راحت ضربة هاي جاية ضربة. هي جايه كما راكم تشوفوا خوتي. بسنايبر ضربت انا ضربتها، هي جايه اطرقه. هاي جايه ما عنديش امو. اتدرج هاي جايه. ابعد دمار ابعد. هذه حلها غير هاي جايه. صواريخ طرقه. شوف خوتي هاي قوي شويه. وراها خلصت على الأكل. انا ضربتها غير بالاكا. انا راح اطيحها. فرغت عليها الاكا والله. وراها. يعني فرغت عليها الاكا. راح تطيح يا جماعه، راح تطيح. طيح طاح خلاص راح نطيحوها. طاحت يا خوتي. نعم، إنها المخدرات. طاب كل شاب. واو صح مليعة يا رب. انا طيحتها. فرغت عليها الاكا. انا ثاني والله. وراهي شني الكود. حل الباب. شني الكود اخا 5 سنين. طحت في البحر بصح. ايه نورمال. يا نورمال. تشوفوا خالتي اسمع حركة خفيفة. ما تطور طيات هذيك. نار ما كانش بصح. يعني كل ريكورديت خالد. اي اطلعوا. انا نبني في الفونديشن. ارواح. هاك نشوفوا خاوتي. انا بديت الفونديشن باش نوصل. ارواح. ايوه يا خاوتي طاحت. او جمعة اللوت وراه اللوت وراه. اطلع عبالك تغرق. وراه اللوت. لوت وراه. يا ريحناها ولا مش ممكن. كانش يا خدعونا. يا اسمعوا كسروها دوك تعطيكم مثل فراغمنت وايت كواليتي مثل. ايه بصح اللوت سنادق وين راهم سنادق. ما قدرتش تطلع هنا. كسروا جماعة. ما راكم تشوفوا خوتي كما راكم تشوفوا. بعد نكسر فيها. دوك نكسرها بيكاك تعطيك مثل فراغمنت. ايه اكو بيكاكس. هي دوك نكسرها بيكاكس. حتى لازم تستناو. استنى. الله غالب خاوتي. كما راكم تشوفوا الزهر ما عندناش خلاص. اللوت كله راح في البحر. الامو راح. يا خسارة. هاي جاية واحدة اخرى الله اعلم. اوكي خوتي، رجعت لكم. هبطنا خلاص تحت الماء. طبعا مع الاسف لقيت غير هذا السلاح. كما راكم تشوفوا مليح. هذا يعني اسم السلاح هذا قمة. وهذا هو الله غالب. درك كنا نحاولوا نطيحوا هليكوبتر. شكون هذا الحظ تاعنا. يا ودي. ونشوفوا هليكوبتر ما شاء الله. اوكي خوتي، رجعت لكم في الفيديو. مع الاسف ما قدرناش نطيحوا هليكوبتر اخرى ريدونا. ما عندنا واش راح نديروا. درك راح ندورها PVP انا وخالد. هيا اخرج اخي. وراك ضربتك. تتكسنية. راح تموت. ديك شوت. بصحتك. ملاح. واحدة وجهي. اوكي. أنا
هي خلاص اهمس. اوكي خوتي، ثاني سجن واحد اسمه عبد الله. هاي راه كمل في بي يا عبد الله. اوكي خوتي، رجعت لكم درك هذه البي في بي الثانيه راح نديرها انا ودمار لا يجربوا. اوكي نبدا. خلينا نحضر. خلاص ما تعرف الغير نقول لك خلاص. تعطي واحد. ايه حصلت. لا ما تخباش. إيه ورا. كيف تحاول تلعب معنا؟ خذها خلاص. اصبر يا خالد، لا احبسه. لا انا قتلته. انا طيحته خلاص، انا طيحته. يا طيحني فاتحة. انا جاي. غير واحد اللي يدري انا طيحته. خالد انا جاي. يا خالد خالد انا طيحني يا خالد. انا ملاقي نخسر راهي. اوكي خاوتي، يا تشوفوا ملاقي خالد طيح طيحني دمار وانا طيحت دمار. وانا طيحت خالد. إيه. ذوك النوضة. ارواحوا. اوكي خوتي، استرجعنا. ان شاء الله. روحوا للهوم يا جماعه، روحوا للدار. انت في عندك هاي أنا اسامه. في الدار، أنا في الدار، أنا واحد يدي لي تبيار. انا جاي. انا راح نروح للدار بعد 20 ثانيه. أو دو غير سلاح متدوله. شطون والحوايج اكسبت ايش اسمك احنا نبعث لك. اوكي خوتي، هنا تكون نهايه الفيديو تاعنا. ان شاء الله يا ربي تكونوا استمتعتوا به، يا ربي ان شاء الله يكون عجبكم. الله غالب على بالي. الهليكوبتر يعني طاحت فيه ساعه، ما عندنا واش راح نديرو. بي في بي كانت يعني صغيره بصح. ان شاء الله الفيديو الثاني راح ان شاء الله نطيحوا بالك زوز يعني هليكوبتر يعني زوز هليكوبترات. وان شاء الله تكون بي في بي اطول. وفي امان الله خوتي، ان شاء الله نتلاقوا في فيديو جديد.